تجيني أسئلة كثيرة بالعيادة: دكتور أنام كثير، أقوم مصدع، أنام ما أشبعت نوم. طبعا قد يكون السبب هذا توقف التنفس أثناء النوم، فكثير من المرضى يكون عندهم تنفس يتوقف عشرات المرات وربما مئات المرات خلال الليل دون أن يشعروا، والنتيجة تكون صداع صباحي، إرهاق، ضعف في التركيز، وشخير مزعج. فبالتالي مهم جدا عمل فحص اختبار النوم وتقييم من قبل طبيب الأنف وأذن حنجرة لتقييم الجهاز التنفس العلوي. بالسلامة إن شاء الله.